توقف النفس؟ ده سؤال مهم جدا بقى. سبب توقف النفس هقول لحضرتك. احنا لو بنقول الشخير هو صوت وبيبتدي يبقى عالي، الصوت العالي سببه ايه؟ الصوت سببه ببساطة جدا ان الواحد وهو نايم الانف بتبقى مقفولة، مشكلة في الانف. فاي مشكلة في الانف ده بقى السؤال اللي مهم اللي بعد كده، اسباب الشخير. فاي مشكلة في الانف والواحد وهو نايم بيبتدي البق يتفتح. فتحة البق ما عندناش طريق تاني الهواء يخش منه غير البق، يعني الانف يا البق. الانف اتسد يبقى مفيش غير الفم، يتفتح الفم، الهواء بقى يخش، يبتدي دخول وخروج الهواء على مدار شهور وعلى مدار سنين. يبتدي يحرك حاجه اسمها سقف الحلق، يبتدي يحرك اللهاه، يبتدي ياثر على اللوز، يبتدي ياثر على عضلات الحلق. هذا التاثير بيؤدي الى كلمه مهمه جدا اسمها ترهلات في سقف الحلق، ترهلات في اللهاه، ترهلات في اللوز، ترهلات في عضلات الحلق. دخول وخروج الهواء بيحرك الحاجات دي، بيؤدي الى صوت الشخير. يبقى هو ده الصوت. طيب توقف النفس بيحصل ليه بقى؟ ده السؤال المهم. توقف النفس بيحصل لان الواحد وهو نايم، اي حد وهو خلينا نقول هو صاحي، وهو صاحي انت لو دخل حته تراب في بقك ولا في مناخيرك بتعملي ايه؟ يا بتبلعي ريقك، يا بتاخدي بق ميه، يا بتكحي، اي حاجه. انما الواحد وهو نايم كل عضلات جسمه بتبقى ريلاكسد، بتبقى مرتخيه. فمن ضمن العضلات اللي بتبقى مرتخيه عضلات الحلق وعضلات سقف الحلق. فهذا الارتخاء في عضلات الحلق وسقف الحلق واللوز وكل المنطقه دي بتسد مجرى التنفس. بيبقى ليه؟ لان بتسد مجرى التنفس بتاع الانف. يعني احنا لو كان قدامنا مثلا زي يعني بورد كده او حاجه، سبوره او حاجه، كنا شرحت لكم بالرسم. فدخول وخروج الهواء وقف. ليه؟ اتحشر، لان الترهلات دي قفلت مجرى التنفس. قفل مجرى التنفس ده هو ده اللي بيسبب توقف النفس.